من اول اجتماع في نواديبو، ثاني اجتماع في تلمسان، ثالث اجتماع في افران، ما بدلناش الكلام تاعنا الى يومنا هذا. باغيين احنا الناس هذو خلوهم ينطقوا، خليه يقول واش راه حاب، خليه يقرر المصير نتاعو، ما تفرضش عليه. وهذه هي الموقف تاعنا اليوم، امس واليوم، الى ان يرث الله الارض وما عليها. المبدا هذا اللي هو مبدا فرنسي، احنا عارفين باللي القضية هذه نتاع الحكم الذاتي ولدت في باريس، لم تولد لا في الرباط ولا في مراكش. معناه باللي عطاوك هذه الارض رسميا وصبحت انت بكل يعني روح تسامح تخليه يدير الحكم الذاتي. لا، الارض ماشي نتاعك باش تحكم الحكم الذاتي ولا غير الحكم الذاتي. الارض لحد الان معروفة دوليا، معروفة على مستوى الامم المتحدة باللي ارض لن تستكمل الى يومنا هذا مسارها السياسي.